ماشي. اتفضل. ده التايمر بتاع التشغيل، بتلف يمين او شمال كده او كده في الناحيتين، مفيش فيه مشكله. بلف يمين اول برنامج غسيل ابيض، التاني الوان. اخترت مثلا غسيل ابيض من هنا، بختار الحراره من هنا كده 60 50 40 30 20 نجم، يعني مفيش حراره خالص، او 90 اللي هو بتاع الغليه اعلى درجه حراره. ده سرعه العصر بخليها 400 600، ما بزودش عن كده عشان ما تقطعش معايا الغسيل. هنا الوقت بتاع البرنامج 3 ساعات وتلت. شايف الوقت كتير مثلا والغسيل هينضف في وقت اقل من كده، بقلل من هنا. الزرار ده بيقلل والزرار ده ايه بيزود، ده بيقلل وده ايه بيزود. المسحوق بحط هنا نص كوبايه، وهنا الزهره كومفورت معطر اي اضافات. لو عندي غسيل وسخ قوي عايز اغسله فمين، بحط هنا ربع وهنا نص، وبدوس على الزرار ده اللي هو البريوش. بيعمل ايه؟ بيسحب من هنا ربع الكوبايه، يشتغل حوالي نص ساعه، وبعد كده يطرد ويسحب من هنا يكمل بقيه الدور. ده بتاع المكوى، بدوس عليه بطلع غسيل مفرودي يتكوي بسهوله، ما يبقاش مكرمش. ده شطف زياده لو في هدوم سمراء ومش عايز المسحوق يبان مرصف فيه. كل الحاجات دي بتزود الوقت معايا، بقى 3 ساعات 55. عايز اقلل برجع اقلل تاني. ده بيأجل بدء التشغيل، ما بيخليهاش تشتغل دلوقتي، يخليها تشتغل بعد ساعة 2 3 معاك لحد 20 ساعة. تمام. اختار كل حاجة وادوس تشغيل. بعد ما ادوس خلاص ما ينفعش المس اي زرار تاني. نسيت اظبط اي حاجة او اخترت حاجة غلط، اوقف كده واستنى دقيقة واختار من جديد، بلاقي كل حاجة رجعت زي ما كانت.